عيد الحب كنحتفل فيها مع موطور يعني يوم ريحه مع موطور ما عندنا ما نديرو بهذا عيد الحب هذا ديال الدريات كندير لي فيدونج كندي كنغسلو كندي عند السيكليست كان ان شاء الله فيه حسن لي يمشي دريه الدريات باغينا حاشهم انا ما كنحتفلش بيه انت اخويا كاين غير غدا عليه وادي نقول لك الحق اخويا جيت قال لك هو عمي واحد قال لي غنتزوج بيك وشفار ودا لي فلوسي بحق زيد ربي اخويا انا ما نكذبش والله ياخذ فيه الحق ما بقاش اخويا الحب الحب هو بغي راسك وصاحبي وش انا نقول لك واحد عاش اخويا ما كاين لا حب لا والو كاين غير الكذوب ما كاينش غير الحب انا تنحك على بنات الناس لا احتفل بعيد الحب لانه اولا عيد لا اظنه يعني من الثقافه المغربيه فهو عيد اجنبي ولكن ماشي هذا هو المشكل فعلاش ما نحتفلش به لان كل نهار عندنا يمر فهو عيد نقدروا نحتفلوا به ليس بالضروره نتسنى واحد النهار معين 14 فبراير مثلا باش نحتفلوا فيمكن اننا الانسان اللي تنحبوا زوجه صديق والدين ابناء نقدر نحتفل معهم كل يوم بهذا العيد وتنظن ان الغربيين وضعوا تاريخ 14 فبراير باش يكون يعني تجاري اكثر ما هو رمزي يعني الرمزيه في عيد الحب كل نهار عندنا هذه الرمزيه ولكن هما خصوا لها 14 فبراير باش تحرك التجاره والبيع والشراء والهدايا والكادوات وهي تجاريه اكثر ما هي رمزيه لذلك انا احتفل به كل يوم مع دابا مع كوفيد ما غنحتفلش به حيت لا سيتواسيون زعما ني لو بيرمي با وحيتاش زعما جو بو با لو جو با سورتير وزيد انا دابا ما كنحتفلش به خويا انا صراحه يعني ما تحتفلش بهذا عيد الحب خويا انا قدر له مشاكل مصاحب مع واحد الدريه وجا هاد المرض يعني داها قدر له مشاء قصيت لها كوفيد ما غادي نقول لك ما عندنا ما نديرو صافي يعني بقيت حاقد على هاد على هاد الحاجه يعني عليها انا ما تحتفلش بهاد عيد الحب بالنسبه لعيد الحب اخويا يعني احنا ما كنامنوش به وما كنحتفلوش به لان اصلا يعني ماشي شي حاجه ديالنا يعني احنا كمسلمين يعني ما كنعترفوش به وما يعني ما كنحتفلوش به وبالنسبه لعيد الحب يعني عندهم ما ليه اللي ماشي هما حنا وهذا الشيء اللي كاين انا كنتمنوا من الله يعني تحيد علينا هذا الوباء ان شاء الله هذاك هو العيد الكبير ان شاء الله فهمتي لا ما كنحتفلوش به كاع نهائيا ما عمرنا احتفلنا به وما عمرنا غادي نحتفلوا به كاع واخا يديروا اللي بغاو يديروه حنا خويا كنبقاو واصل ديالنا بحال هكا داك الشيء ما كل معقول معقول صح. كان اعياد اللي كيحتفلوا بها انا هما كاينين اعياد بحال العيد ديال المولود والعيد ديال رمضان والعيد ديال الاضحى هاد الثلاثه الاعياد اللي كنعرفهم